ثن ثيستمثين مرحبا يسون العسلمة نون غير تذولتن ون مفاهيم السنون ذا مربوح السنون ذا سعدين السنون يتشور ذا السفيث الخير أخيرا وقد يسمح سيسن أخيرا وقاد غير يلحق الصوتنا يوان سفيث لتغى الخير يلها النبي صلى الله عليه وسلم يقارد تفاءلوا بالخير تجدوه ذا سقوس جديد ذا سقوس رديوين الخير ذا سقوس رديوين لهنا ذا سقوس ديوين الرحمة غادي يرفع في ربي البلايقين هذه يشفو ربي مرة يمضان هذه يرحم كراوي قادي موثان هذه صبر ربي مولا نسان أسفث الخير أثن تفهم السيد أحرش ويسينا يثمثن فين يعنان التفاؤل للخير أتزوير غمس لين ودينيغ يثمثن يقرديون سقث صواب سقاد يسعان الحكمة إنيك إذا فقدت مالك فقد ضاع منك شيء له قيمة وإذا فقدت شرفك فقد ضاع منك شيء لا يقدر بقيمة أما إذا فقدت الأمل فقد ضاع منك كل شيء ولذ كان الهضورجي شبحانا الهضورجي ملحانا إنيك ميلا يروحك المال ذري مثل الصعيد تروحك يوثن الحاجة يسعاني فالور نيك ولكن ميلا يروحك الشرفينك تروحك الحرمينك أثروحك يوثن الحاجة ورث الزمير دارا غتستقيمض خطر الشرف بنادم ذا نتا إذا العزينس ميلا يروح الشرف اش دي قيمن وبعدين ياك ما يروحك يسير مذي الدوني ثاقين ما يروحك يسير مذي الدوني ثاقين يروحك كل شيء وكدي قيموا ما ذكرى وكدي قيموا لا ذكرى الأمل إذا تمثلتن الأمل يثمثن الأمر قلن مهم الأمل ما يلي ساعات يوان يزمر هذه هودي ذرار لكن يوان ما يلا يروح حس الأمل ليسبوار أي مثلا د الحاجة قلن تخفيفان تفسوستو الزمير تسيدي الدم ثيك ولا نسيد نتساوي ليسبوار نسيت نتساوين الأمل أجي التفاؤل أجي نتساوي تيد السي العيبة ذي قلن ذي معذار أنا عميه يتسكى غد ربي دي فوغي معذار أجي أذنو ثني غدي تسكن دي لوسون سيداوي غامذيا فيو في سميس هيلين كيلر تصمتو في قلان تلول دايت مثلا تاذر غالت تعزوكت تعقونت تاذر غالت تعزوكت تعقونت ذي العذرة تيجنيانية تسقيم ورتسحريك ورتخدم ولا ذكرى ولكن يوثا كمثايي أيث مثلا ثلا تحب الأدب تحب الأدب تصوض المغر يوثن درجة تتفوق ثعدا حتى وقاذي لان لا توالين لا السلان استزمر ثنسن تغال ذيوث تمو السنن ثم قرانت ذي الأدب ثعدا حتى وقاذي قلان استزمر ثنسن ولذ كان دفوا ربي السيكسي وبعض خيرا ولكن اسدي فكسي الجهة النظام يكسس ربي اسكوذر تتواليرا يكسس ربي السمع تعزوك يكسس ربي يلس وتتمسلايرا ولكن ربي ورد سيكسرات كوي نظام يميت ساعين فولونتي تسعيوثن الإرادة تصوض المثل ديباسين تجاوزت حتى المختصين في الأدب تسمو السنون تبقرانت ثنا ديون ووال ثنا يك كلما أغلق باب فتح باب آخر كلما أغلق باب فتح باب آخر سجد الله راجلين بغان سعودي الدوني ثنا أي ثمثنا في السمتين أخيرا قد يسمح سيسن خيرا ما لا ثم ذل أتسبل العيوث تبورت في الله أعقل النور ربك ديل دي ثبورت النظام كلما أغلق باب فتح باب آخر لكن يون باش هذي يسعون السيرم باش هذي يسعون ليسبوار باش يسعو يرى اليأس إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم نعميه بنادم إلى قرن غادي يسعو اليأس باش هذي توكس اليأس هذيك توكس التشاؤم قرن دي مسنون أمذن شغل لم الكاس
الكاس ما يلا يتشور يتمثل سلوسخ ينجس ولا ما تخدم دي ستمنت تخدم دي سيفكين تخدم دي سماني لهان ورسيبني نظرة مني ورسيبني نظرة ثمنتني ورسيبني نظرة امني ورسيبني نظرة يكيلني خطر الكاس يوسخ ينجس باش تسيبني نضين راه تصوض سياس اشو قلق نتخدمون إلا قضي تزورا أتنظفض أتسيزديك ذي الكاس أتكسديك سيني وسخن أين نجسن ما لا يغالي يطهر يزدي الكاس أم بعد ما تخضم ديك سامانة داسن بنينيث ما إلا ذا يفكي بنين ما إلا ذا الجازوز بنين ما إلا ذا الجين بنين ما إلا ذي كيل بنين خطر ينظف الكاس أكا حتى بنادم يقلاني يثمثن ما إلا يبغى غادي يسعو السيرم غير وين العالي إلا قاد يكس المخيس تيكتيوين ديري إلا قاد يكس تيكتيوين ديري إلا قاد يبعث في الكلمة بقادي لاند المتشائمين ما إلا لا تقرض حاشا تكتابين حاشا تكتابين يكدي تسكن تيكتيوين ديري بدل غير تكتابين قلان تسكن تكدا سيرم ما إلا تصلد حاشا الخبارات كي تهدون كيس فشالن احبس ورسلاري الخبارات سلي الخبارات العالي راك ديفكنين العالي راك ديفكن الروح المعنويه ما إلا تبعض حاشا ذي ويلي نقلنا كني لا السروالنت لا تهدونت حبس ورتبع راه ذي ويلي كانتي كذاكي ما إلا السعيدين مدوكا الرفاق تمسلينا حاشا فاين ديري حاشا التشاؤم بدل الرفاق النظام مدوكا النظام نعميه ما إلا تبعض للشان يعني كيسوا غاين كيسهلكن بدل اتبعين نظنيه يتمثل ما إلا تصلد حتى كرنتو غاشي قلنا كني يتمثل لا السروال سي ثمورثي سي سي كل شيء والسلاري ونشتاقي يتمثل لن تكرن الاغاني كنقارني مسنون تدعو الى الاحباط ذا الحصص تدعو الى الاحباط امدوكال يدعون الى الاحباط لسفشلا فما إلا تبغيض ما إلا تبغيض يعني هذاك ديوغال والسيرم إلا قد تفضل غنشتاقي هذا المحال أوين قلنا كنية السنمثير كل الأيام ثمثنا في السماثين إلا عبدني قلنا كنين غا 99 ترويحين دي الزمن بيصلى عليه وسلم يسدي الحديث كي أنه يون بمذاني غا 99 ترويحين يصوض المي يخدم يكثيوغا كم في كذاكي هي روح غور يوني ناس هل ترى هذه قبل ربيته بينه ناس مشاري قبل ربيته بينه شيني ماشي اللي روسي تخدم طاس يكمل صافي وغالي نغاميه من بعد يروح لا يتسنى يروح غاريوني قلاني في كيس ربي الحكمه الصواب اني سهل ترى غادي قبل ربيته بينه اني نعاميه وما الذي يحول بينك وبين التوبه انيس ولكن باش ربي قبلته بينك انيس بدل ثدر ثقيدك اللي ذكا امكن كيك تعيش ذكا روح سم كان الفلاني غير ثدرت الفلاني انتفض العباد العالي عيش ديد سن قيم ديد سن اتغلظ يعني هذاك يسهل الامر باش تستوبط سدير بغاس ديني التعبير المعاصر لو كليما المناخ ديك تعيش ضيم دوكا الرفاق ديك تغيميض تتيليض ذنو ثنيراي اثرن ديك الصاحب ساحب فيون ما إلا يبغى اذي فغسل سيركلاي الدائره يجي التشاؤم اذي يغلظ العبد يقلن متفائل بيسيميست العبد يقلن اوبتيميست هذا يغال بيسيميست الى قصد يبدل يمدوك الرفاق راس دي هضر فين العالي هذه سلين العالي باش هذه يسعو التفاؤل لكن ما إلا مازالك ديما ذو قاذني كان ديما ذو قاذني تتصدو ديما ذي المحالة تغالظ المتفائل فالتفاؤل عملية ذهنية ذا المخيك ما إلا يتو بروغراما فين ديري الفو روبروغرامي سينا نقارا كني ثوريون مري يسعو غادي مو كاين يروح حتى فلاشي غنعاميه فلاشي المخيك سوين العالية تغلط سوالي ضين العالي اهضر سوال في ماني كتهضر ضي مسلين العالية تغلط حاشا غين العالي دي سوان سقموشيك ادو ذي العباد قال المتفائلين تغلط متفائل نعاميه توالي الخبارات تسلي الخبارات توالي دي زيميسيون كاين كيرن الحصص راك ديرن ترويح تاك ديرن الامل اتغلط انسان متفائل وباش يعني اتسيل متفائل يمسنا الناند اكدن في كيكي كرا اللي راجل لا بروميير راجل الحياه ليست مثاليه
دوني ثاقي ماشي كل شيء ثياف ذيك بنادم، ثيك ولا كيد الصدص، ثيك ولا كيد السرو، ثيك ولا كيد الصفرح، ثيك ولا كيد الحزن، تاقي الدونيث وني الطلب ناي النظام ذا المحال يعني الطلب. تمثلتي السنة قرنك تجنب الأصحاب السلبيين، العباد يقلنا يثمثن، العباد يقلنا متشائمين وكذا أثنى على راه وثنا على ذي مدوكا ناخذ احبابنا ذي كل وقت، لانك التركيز على ما يمكن امتلاكه، ما الا تصوض راه تصوض 100%، 29% 30%، نعميه ماشي الا قتصوض كل شيء، لا للاستسلام مهما كانت الظروف، ولا قرات تدم التعلمت ثم لا تدين خلاص يمكن داين في لا، دونيت سي ان كومبا، دونيت سي اون لوت، دونيت ذي المقاومه، تجي دونيت هي مثلا. قرنك ايضا لا تستصغر نفسك، وقرر ايمانك وتقرر اثناء الفلاني في كذا شو يخدم ذا شو يخدم بحال شو راه خدمان كيني لا، ام كل يوم في كاس ضربين القدرات نس في كاس ضربين لي كاباسيتي نس، ويض يزمروا يجي حاره يما كوري يجي حاره ولا ما كوري تنجي حاره ميساع ما كوري يجي حاره، ولكن كشتي زمر تنجح حظ وقرر ايمانك. بعد الناند الحياة ليست مضمار سباق، دوني ثاقي قرنك ماشي لا كونكورونس، دوني ثاقي سي ان شون دي بنادم هذه يروح العقال وهذا يستمتع سكر وين يزدي في ربي سبحانه وتعالى، يزمرك يدي في ربي دروس، ولكن دروسني ما تصعد القنيعه اتسي نظام كرا تعيش ديدس اتسي بنين تودرت وتسيفض حتى وين يسعى نطاس. تيقا القواعد راك يعاونن في التفاؤل. بعدنا ناكي مسنون العبد قلان متفائل ليس فيتي لغ الخير انشتاقين اسدفك تصن الفايدة مزوروث هذه سعو روح معنوية عالية، هذه للمورالي نسلة بس عليه نعميه هذه الدفض يعني ذا العبد مسكين ديق الليل ذا مغبون هاث ربما لا روتراتينس نغل لا باينس شهرين مزيانت، ولكن يسعى يون المورال ما شاء الله العبد قلان يسفيثيل ود قيمة ديون يعني وري عليه ما شو يسعى، ولكن تسواليض المورالي نسثا يصبغ القاع بل ربما تدون القاعة. قرنك اسفثل حتى ونيفو يكي العقليس هذه اللي العبد ديما الكونسونتر هذه كونسونتري في النجاح حتى يغبلان حتى ليدو دانار ديما قال اثنيار ذي الحاجه يتمثل اثنيار ذي الحاجه سي دي شانس ذي الفرص في كم ذيكا قارنت في اديسون اكيد انت غدي صنعني يتمثل انت غدي سبدان تريسيتيكي المصباح الكهربائي ذي العبد قال انا يتمثل اسمي لا مزيان يخص ذي السمع اديسون اكيسا 1090 براءة اختراع، اشحال يدي اخترع اشحال يدي السفغه يتمثل ينفع خلقيت ربي سبحانه وتعالى. وقبل غدي سوفغ تريسيتيكي نستخدمها كثيرا نكوني المصباح الكهربائي يخدم 99 محاوله انا عاميه ذي العبد قال لي يخص السمع حتى القرايين سوري يكمل راه حتى ليطاب البريميرا يتمثل احريش مزوارو، ولكن اسمي يتدو يعني غادي يخدم يعني غادي يصنع المصباح كي 99 محاوله 99 مره يقرض فلسن تجارب لم تنجح وردينا له تجارب فاشله. انا عمي تجد دونيث كتجرب الحاجه ورث انفعالها بدل فايض ورث انفعالها بدل ثيس ثلاثه ورث انفعالها بدل اربعه اكيد دونيث ماشي ما يلا ثمو قرض ادو دانا مزوار ونا اسننا مزوار وتغليظ الدنيا خلاص ورد قيم دونيث لا. النبي صلى الله عليه وسلم يسلم هذا قرض قالك ولا ما يلا تدو تنقر دونيث اسيدي نيكا كي دقفوسيكا كي ثلقمث الزوت ان قامت الساعه وفي يد احدكم فسيله فإن استطاع لا تقوم حتى يغرسها فليغرسها. سيدي ربنا دم توجور إلا قد لي ذا العبد قلاني تحاول قرات في الشلط ماشي كان غليا مزوارو ذين أتسرحض على المستوى الذهني. على المستوى النفسي قرناك العبد قلان ليس في ثيل حتى تنفسيتي سادي لي مرتاح البال وريس على الستريس وريس على القلقان وريس على الحزن وريت تسقوا ذا سقويني دي تدون لان عبادته راه ساقي مازال لا يتسقوا ذاك كاين يقواذا غاشوري يضرون دوراوي ذا الدريا براوي ولا يتخميم هكا 50 سنه 100 سنه غرزتها تسقوا ذا راسي المستقبل القلقايين لو ستريس اكيد لهلاكي قال لي سوا غاي هاد فرصه ثويني سونتر بارونتيز دينيا اتصلنا العباد قطنا كي قعدنا كالكورونا لانه قال لي قال يكمل انفلاسان ينغاثان ذا الستريس
يسر الفلان يموت، الفلان يموت، الفلان يموت، الفلان يموت، حاشا الخبارات نديري. هذا يروح غير الطبيب، هذا يروح غير سام الجاي، هذا يخدم كاين كونسلطاسيون ثاني توفي دا شو كيوغل. لكن هدي في لاتونسيون انسولين يولي السكر يقرح يثوليس وكذا، السبب هذا شو؟ سي الستراس. وقد الهلاك من الزمان كاين العصر كاين تعيش هكا. فالعبد قلان يسعى السفيت الغى الخير على المستوى النفسي دي نفسيتي سيدي اللي مرتاح البال، وحتى على المستوى الجسدي تزمرتيس ذي البدن نس العبد قلان ليس فيتي الغى الخير ذي اللي توجور ديناميك اي مثلا، وذي اللي الصحة يفوني قلان متشائم، وين قلان متشائم هذه مغور وقبل وقتي ستضاف 30 سنه 40 سنه يتبان دما كان دام غار يغالي باين يعيا اضاف درك اضاف ديون 70 سنه 80 سنه اماكن سي ان جون نعميه باسكو لا جونيس ماشي ديال الجثه، لا جونيس تندي لا عقل. خدمنا كي كرا مستنون تمورت الامريكان دي مستنون نفسيتنا نك اللعيبه دي قلنا سعى التفاؤل هذا عيشا مده اطول انعميه. التفاؤل يثمث نوري لقرس جم التفاؤل وكذا ولني ويثيد فإني تعيش كذي الواقع النغ يعني ذي الدوني ثقي اتصن تشاؤمي قلان اوها ربي الى قلعب ذي شتيكتي وينقي اكنا راه تصعد تيكتي وين العالي ارى يزون وسير متقوليه اكنا راه ضد العباد اكس عن التفاؤل اتسلد متفائل اكنا راه سموز قوث ورا الطباعض اين يسعى التفاؤل اتسلد متفائل. مكتيت توجور ذي الكاس ما إلا يتشور دويني وسخن دويني نجسن اور تزمير راه تصود ديسين العالي باش تصود ديسين العالي الفو دابور اتسيزديض اتسيرضض اتسنضفض الكاس ام بعدين راه ثوق مديس هذاك دياس ابنين. فذولت النغ حق دار تقرينس جايون السرد لي السر جايون لهنا تسلويث ارثي مليليث والسلام عليكم ورحمه الله.